اه تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أحلى ناس في الدنيا كلها. النهاردة هعمل لكم الطيارة الثلاثية. أول حاجة بعملها إن أنا بجيب 3 غابات صغيرين و3 غابات كبار. ال3 غابات الصغيرين بقسمهم من النص بقلم، وباجي على ال3 غابات الكبار وبقسمهم على النص بتاع ال3 غابات الصغيرين من فوق ومن تحت، بحيث إن أنا أكون عامل الطيارة الثلاثية تطلع معاها مظبوطة. عايزين بقى لايكات يا جماعة للفيديو دوت، وعايزين يوصل لأكبر عدد من اللايكات. ولو مش مشترك في القناة تشرفنا باشتراكك في القناة. هي دي أسهل طريقة في عمل الطيارة الثلاثية، عشان تطلع معاها مظبوطة في النهاية. دي على العلامات اللي أنا بعلمها وبلف عليها خيط، بحيث إن الطول ده يبقى مظبوط معايا.
كده انا خلصت القوس يا جماعه.